السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أه تحياتي وتحية الكونغ فو لكل أحبابي المخلصين ومشاهديني على اليوتيوب وعلى الفيسبوك وعلى الواتساب. النهاردة هنتكلم على حاجة جميلة جدا، ويكون فيديو قليل عشان كل الناس تتفرج عليه وتشاهده. هنتكلم عن لحمة الفقير، اللي هو ايه؟ اللي هو العدس او العدس. العدس يعني اللي كل الناس بتاكله، ووجبة مطلوبة. هي صيف وشتاء، بس هو العدس شتوي. يعني العدس ده شتوي، كل الناس بتحبه في الشتاء. يقول لك نشرب شوربة العدس او نعمل فتة عدس يعني. وطبعا الكرفس ده اساسي مع العدس، فالناس بتحبه جدا وبتاكله يعني، او تشرب الشوربه العدس كده مع الليمون يعني شتوي بحت. هو كل الناس تحبه صيف شتوي، بس هو شتوي بحت. فالنهارده هنتكلم على لحمه الايه؟ الفقير زي ما بيقول. العدس فعلا بيسمى لحمه الفقير. ده مثل شعبي يعني الناس الشعبيين يقولوا كده على العدس، يعني يقول لك ده لحمة الفقر. عشان العدس بيحتوي طبعا على كثير من العناصر، مثل ايه او زي ايه بالبلدي كده؟ زي الحديد والبروتين النباتي والاملاح المعدنية. طيب وفوائده ايه بقى؟ ايه الفوائد بتاعة العدس؟ فوائد العدس طبعا ما شاء الله، يعني احنا بنختصرها، يعني فوائدها كتير جدا بس احنا بنختصرها. يعني احنا بنهتم قوي بان نركز اللاعب بتاعنا او المدرب او البطل بتاعنا يركز على العناصر الغذائية الهامة. ده للرياضيين بصفة عامة ولأبطال الكونغ فو بصفة خاصة، والحاجات اللي تديهم قوة وتديهم انرجي. فانا بحب امدهم بالمعلومات، وبمد الناس اللي عندي في الجيم بالمعلومات. والناس طبعا اللي بتراسلني وبيني وبينهم محبة وصداقة، انا بفيدهم. وفي ناس حتى والله ما شفتهم، يعني اعرف اسمائهم بس من على الفيس، ما شفتهمش حقيقي يعني. وفي منهم اللي قابلته مرة واحدة، مثلا في بطولة، في مناسبة، في اي حاجة من دي يعني. فاحنا هنتكلم على فوائد العدس. ايه بقى الفوائد بتاعت العدس؟ بيعمل على تسكين الحرارة وبقايا الحمى، وبيقوي عضلات الصدر، وبيقضي على السعال، وبيغسل الكلى او بيغسل الكلى. يعني الكليتين بالبلدي كده، الكليتين. آه مش عايز اتكلم لغة عربية وحاجات كده يقولوا بتفزلك وبتتعمل، ويعني فعايز اكون بسيط في تقديم المعلومه. انا مش عايز حد يعدي عليه المعلومه كده وهو بيهز دماغه وهو مش فاهم، او ان هو عامل انه فاهم. لا، انا بنبسط كل حاجه عشان توصل للمعلومه. جميع الاعمار بتتفرج علينا وبتشاهدنا، والكلام ده كله المتعلمين والدارسين والكلام ده بتلقطها وهي طايره قبل ما بتطير. بس احنا هنتكلم على الشاب الغلبان او الشاب الغلبان، او اللي هو مش عارف او الكلام ده، او اللي هو مش دارس، او يعني عفوا مش متعلم. فنوصل له المعلومه برضه، ليه حق زينا بالظبط
يوصل له المعلومة. يعني احنا نتعب قوي عشان نوصل له المعلومة، بس اهم حاجة يبقى مبسوط مننا وياخد المعلومة يستفيد بيها. قلنا طبعا ايه، بيعمل على تسكين الحرارة وبقايا الايه الحمى، وبيقوي عضلات الصدر ويقضي على الايه على السعال، وبيغسل الكلى او الكلى او الكليتين وما بهما من املاح زائده. يعني لو فيها املاح كمان ما شاء الله بيقضي على الاملاح. وقشر العدس بقى بيقضي على الامساك، اللي هي القشره او الغلاف بتاع العدس ده بيقضي على الايه على الامساك. وبيدر البول، بيعمل إضرار بالدال، إضرار للبول، يعني مفيد للبول، مش إضرار يعني أضرار يعني ضرر، لا إضرار، بيدر البول، بيخليك تتبول أو يعني راجل أو ست يتبولوا يعني. بيعالج فقر الدم عند الأطفال، يعني ما يبقاش فيه أنيميا عند الأطفال بتوعنا لو تعاملت مع العدس وعملت لهم وجبة، يعني مرة في الأسبوع، مرتين في الأسبوع. للكبير والصغير يعني محدش يستغنى عن العدس. بتدخل برضو البصل في قلب العدس والكلام ده كله. الناس بقى بتغسل كمان مع البصل اللي هو المدور بتاعنا الأصفر أو الأبيض أو اللي هو الأحمر، بيغسلوا كمان بصل أخضر، بيبقى أساسي معاه يعني. بيعملوا البصل الأخضر ده وبيغسلوه كويس قوي وبيقطعوه وبيحطوا عليه عصير الليمون ونقطة الخل والكلام ده كله أو خل التفاح، وبيبقى وجبة كاملة. وفي ناس تعمل فتة العدس بقى مع الرز والخبز، بيعملوا يحمصوا الخبز كده وبيعملوا العدس ويحطوا صلصة بقى على الوش يعني. الناس مختلفة في الأمزجة. وألف هنا وشفا، ويا رب أكون قدرت إن أنا أوصل المعلومة عن العدس. وربنا يقدرني يا رب إن شاء الله وأنزل لكم حاجة تانية جميلة تفيد الرياضيين والأبطال وغير الرياضيين. أشوف وشكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.